عسلامة مرحبا بكم encore une fois في الشين يوتيوب de la page Facebook au naturel. قبل كل شيء je m'excuse pour la lumière على خاطرني قاعدة نصور في الليل جست قاعدة قلقت وما عندي ما نعمل قلت pourquoi pas نستغل الوقت باش نعمل لكم une vidéo طلبتوها برشا مني اللي هي الرانجمون مكياج ولا le coin maquillage متاعي pour être clair. لو كوان مكياج متاعي ماهوش كبير كيما تشوفوا مكياج سوان وكل دونك على بعضه مش كبير برشا كيما تشوفوا خاطر ما عنديش برشا مكياج تو سامبلومون ديما عندي اللازم في اللازم. دونك هذه بيرو ما نستعملوش برشا الحق خاطر البيسي هذاك ما عادش نستعملو فيه. دونك براتيكمون هنا ما عاد يقعد حد دوكو حطيت فيه دبشي. وعلاش حطيته هنا على خاطر جوست بجنب فما مراية دونك سي بلو براتيك. دونك هنا عندي هذا ستان ريسيكلاج بيان ايفيدامون شريت ان كوفري و كي نحيته كل عجبتني الفازة قلت نجم نحط فيها حاجاتي. دونك هنا تنجموا تلقاو البرفان تاعي باردون البرفانات. هنا فما نعرفش كان تنجموا تشوفوا اما هنا كلهم دي زويل نتاع سوان كوتيديان نتاعي كيلكو سوا في الليل والا في الصباح. دونك كلهم محطوطين هنا l'huile d'argan, l'huile de jojoba, عندي l'huile l'essentiel de niaouli, l'huile d'amande douce, l'huile d'abricot normalement. وعندي البروم كوربوريل. عندي زاده هذه الغوتو اللي شريتها وليت بيسك نستعملها كل يوم دونك محطوطه غادي. عندي هنا البودر اروروت بيسك نستعملها كل يوم. دي بوم ليفر هذيا سيتان شنية سيتان ميكا ناتوريل من عند ارومازون نستعملها براتيكمون زاده ديما. هنا عندي الفازات نتاع دي مكياج. عندي لايرول انا عندي ذيق نفاس دونك هذه سيتان مش مستهاب هذه نعيش بها براتيكمون اكثر الوقت دونك الفشفشه نتاعي. عندي زاده ان شاء الله قاعدين تشوفوا ولا هكا خير. دونك عندي لي ديسك كيما قلت لكم دو كوتون تاعي. عندي لي بيرسينغ نتاعي شكيك الكحل فازيت بون نعرفش فاس ما حكايتها كيكا فوالا. هنا عندي كيكو بانسو ما استعملتهمش وهنا تنجموا تلقاو لي بانسو نتاعي فوالا. جيسبر هكا اللوميير خير وتنجموا تشوفوا اكثر. دونك كيما قلت لكم عندي لي بانسو دونك هذوما زاد اللي نحط فيهم لي بانسو عملتهم وحدي ساهلين على الاخر. تاخذوا اي حكوك عندكم وتغلفوهم باللي تحبوا. دونك عندي براتيكمون لي بانسو بور لو فيزاج هنا. بون اختي ساعات تستعمل معايا دونك تدخلني بعض مي عندي هنا لي بانسو بور لو فيزاج وهنا لي بانسو بور لي يeux انتي سيرن اي تو. وكيما تشوفوا ما عنديش برشا بالرسمي عندي سو كيل فو. هنا عندي هذايا خذيته من المارشي بحذنا ما نتصوروش غالي ارخص بيسر من لي غران سورفاس حسب ما نشوف ما نتفكر وصغير ماهوش كبير معناها نعرفش ماهوش كبير فيه كاتيتاج صغار 4 قجرات بلوتو. دونك هنا الفوق نحط البور دو كاريتي بيسك ديما نستعملو. عندي زاده لي بور كوربوريل ذا بودي شوب هذوما للزوز بيسك زاده ديما نستعملهم. عندي دو باليت سليك لي بلاش باي 3 وعندي هنا فازة عملتها زعما اون باليت بيرسوناليزي فيها دو فار يظهر لي.
وعندي لا باليت فيفو زادا بيسكو نستعملها كل يوم. دونك في القجر الفوقاني عندنا براتيكمون tout ce qui est en relation avec les lèvres. Donc je sais pas si vous pouvez voir. وعندي جست شويه ملقاط هكايا. اما عندي des baumes à lèvres, des rouges à lèvres, des glosses, voilà, ou des crayons à lèvres. وعندي مقص وملقاط نتاع حواجبي. هذا براتيكمون شنو عندي في القجر الفوقاني. في القجر اللي تحته عندي تسكي حاجات généralement pour le visage. Donc des poudres compactes, des poudres libres, des fonds de teint, des anti-cernes et des fards à paupières, des fards à paupières et des fards à joues, voilà. في القجر اللي تحته عندي tout ce qui est en relation avec les tout ce qui est en relation avec les yeux, des crayons, des mascaras, فازات هكاك. Donc عندي base à paupières, des crayons pour les yeux, des bien évidemment ديما نستعملها بون باش نحطها هنا. Je pense que ça sera plus pratique. des eyeliners عندي هذايا معاش نستعملو اما مخبيه الوحده نتاعو باش نعمل فيها حاجه اخرى. هوم ميد une recette homemade. Le recours psyll, voilà. Donc des eyeliners, des crayons pour les yeux et des mascaras. هذه شفنا في القجر هذا. في القجر اللي تحته فما tout ce qui est des palettes, mais ils sont pas vraiment des palettes, mais حاجات صغار. عندي هذه essence, هذه des fossiles خديتهم من السوق. عندي باليت سليك دقدقت طيحوا هي لي قطاطي دي كواترو كي لل ELF essence. عندي هذوما لوريال انفايبل. عندي زوز. voilà, c'est pratiquement ça. كما تشوفوا معناها الباليت تحت تكسرت ودقدقت، مي بون سي با تري غراف. دونك كيما تشوفوا ما عنديش برشا، ما نستعملش برشا رغم ما نشريش ونكدس جينيرالمون. فوالا ما حبش يتسكر. دونك فوالا سي براتيكمون سا. غادي كفما براتيكمون مي سوان كوتيديان والحاجات اللي نستحقهم جينيرالمون. غادي كتلقاو مي بانسو tout ce qui est pour l'hydratation, les beurres corporels et الباليت اللي نستعملها pour tous les jours. هنا القجر كيما قلت لكم تاع rouge à lèvres, baume à lèvres et tout. هنا tout ce qui est poudre pour le visage, anti-cerne, fond de teint. هنا crayon pour les yeux, mascara, eyeliner. وهنا tout ce qui est fard à paupières. دونك نتعدي وين حاطه لي فيرني نتاعي، لي فيرني اونغل خاطر حطيتهم في بلاصه اخرى. دونك في البيبليوتيك نتاعي الاخرى عندي قجر كيما تشوفوا ما نستعملوش براتيكمون، ما نحط فيه شيء. دونك حطيت فيه تو سكي مي فيرني اونغل والحاجات اللي تتعلق بهم معناها. دونك فوالا جو سي با سي فو فويي، اما خاطر لي فيرني اونغل نتاعي لغطاويتهم الكلهم كحل. دونك عندي لي فيرني اونغل نتاعي اسانس اكثريتهم شادا شنو اسمها هي شادا فوالا. عندي de la marque
élégant. أما أكثريتهم en tout cas élégant. Chada, Christian Ley et Essence. Voilà, عندي زيدا قلسي وعندي زيدا fleur mare. J'ai aussi هذا الكرني متاع الفاكسان تاع قطوستي. J'ai aussi un kit Clairs. هذايا مازلت ما ديباليتوش خاطر مازلت كي خذيتو. عندي زيدا كيت هذايا نيل ارت متاع اسانس جيني كادو وفازت كيما هكا. Voilà. Donc vraiment c'est pas très organisé mais هكا le temps اللي نلقى لهم ولا نعمل لهم فازتهم وحدهم. Mais bon, mes soins pour les ongles, mes vernis à ongles وكل محطوطين هني. Voilà. Voilà les filles pour cette vidéo, vite fait qui m'a قلتلكم ou juste pour faire plaisir à certains d'entre vous اللي طلبوا مني الفيديو عندهم برشا وما عملتهاش. وهكا تاخذوا فكرة peut-être رغم انه الرانجمون تاعي سامبل على الاخر وما فيهوش حاجه اكسبسيونيل مي peut-être نفعتكم في حاجه. J'espère vous voir très bientôt. ونوعدكم باش نولي نعمل اكثر دي فيديو ou plus régulièrement. Pour le moment je vous embrasse très fort et je vous dis à bientôt. Salut.